هذا الجناح المغربي في باريس، شوفوا النشاط، كلشي ناشط معاهم، كلشي فرحان معاهم، كلش الجناح في كلش، الناس ديال التكشيطات، الناس اللي كيصاوبوا البلاغي، الناس كيصاوبوا اتاي، الناس كلشي. ونوريكم الجزائر، ها هو شوفوا هذاك الشيء، فهمتيني كيبين لك الحضارة اللي كبيرة اللي شوية كنا نكونوا المعرض كامل غير حنا فيه، حيت ما بزاف عندنا بزاف ديال الحوايج. ها هي فاس، تدخل تشوف داكشي الناس د فاس بارك الله عليهم، داكشي تبارك الله الصوت ديال المغرب رائع رائع. شوف شادينو حنايا بكثرة الثقافة اللي عندنا، شديناها باريس كامل الداخلة، هذه مدينة الداخلة، صوبنا مدينة، كل مدينة ودرنا الثقافة ديالها. شوف الصحراء، كلش تبارك الله. نوريكم الجزائر بحال هكا، دوما الجزائر ديك البلايص اللي كيكونوا كيبيعوا داك الشقق ديال الضحى بحال هكاك، بحال كيبيعوا الشقق ديال الضحى. شنو كتوريو تما؟ دايرين ثلاثة تصويرات دايرين، وفي التواصل الاجتماعي كيقول لك كلشي ديالك، اي حاجة ديال المغرب ديالنا. هما يمكن جا واحد المغرب وبقاو كيقولوا لهم هادشي اللي كتشوفوه هنايا ديالنا، هادشي اللي بان ليه.